السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا جدعان. احنا النهارده بنكمل التحدي اللي فات. ماشي بصوتي اللي انا عارف اللي هو زي الخرا، انا عارف التعليقات هتنزل عليا كده اهو هوب هيتا. المهم يعني صوت يوسف النهارده هو ده المفروض احنا نعمله في نفس اليوم بس اقرف برضه. صوت النهارده هتسمعوه وهتقارنوا والرد كله في التعليقات. يلا يا عم. جميلتي أنت الخانات الفاضية مني، جميلتي حكاية حلوة حكاها قلبي، جميلتي نسمة هوا عدت عليا، جميلتي شاء القدر تكوني انتي، وضوء المجد يسوى ايه ده قدامك، لو الإحساس بيحضر بس علشاني. بس شكرا. السلام عليكم يا لازم جدعان. تعليقاتكم بقى. انا عايز تعليقات كله ضرب على يوسف.